كتسمعوا بعض المرات ديك الجملة ديال ومن الحب ما قتل. هاد الجملة هادي عندها واحد القصة من الزمن العربي القديم. واحد المرات الشاعر الكبير الاصمعي كان دايز من حدا واحد الطريق ولقى في واحد الصخرة كبيرة مكتوب فيها: يا معشر العشاق بالله خبروا اذا حل عشق بالفتى كيف يصنع. وهذا البيت هذا راه عبارة عن سؤال حتى حاليا كما كتلقى يعني في الاحياء وفي بعض الدروبه ولا حدا الحيوطه ديال ال lycée ولا ال collège ولا حدا ال terrain، كتلقى الدراري عندهم سبحان الله ديك الهواية ديال الكتابة في الشوارع فليط وكيكتب في الحائط. المهم اصمعي ملي شاف هذا البيت هذا: يا معشر العشاق بالله خبروا اذا حل عشق بالفتى كيف يصنع. اصمعي كتب ليه لتحت: يداري هواه ثم يكتم سره ويخضع في كل الامور ويخشاه. ومشى الاصمعي وعاود رجع داز من حد ديك الصخرة ولقى مكتوب فيها: وكيف يداري والهوى قاتل الفتى وفي كل يوم قلبه يتقطع. كتب ليه الاصمعي لتحت: ان لم يجد صبرا لكتمان سره فليس له شيء سوى الموت ينفعه. ومشى الاصمعي وعاود رجع، وملي داز من حدا ديك الصخرة لقى داك الدري ميت حداها ولقاه كاتب: سمعنا اطعنا ثم متنا فبلغوا سلامي الى من كان للوصل يمنع، هنيئا لأرباب النعيم نعيمهم وللعاشق المسكين ما يتجرع.